السلام عليكم فريتيتات، كديري؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، اموركم طيبة؟ السلام عليكم بنات عمي ولاد عمي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ ياك ما عندكم باس، ياك ما طاري باس. المهم ان شاء الله غادي نمشي لاسطنبول. اسطنبول غنسجل معكم هذا الفيديو، تابعوني. المهم غنسجل معكم المطار، الشوينطات، الطيارة، فين غاده، فين جاية، اي بلاصة، فين دخلت، فين خرجت. يلا ما تنسونيش باللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم وال partage ديالكم، ومرحبا بكم والف مرحبا في اي منطقة في العالم. تحية مني لكم كاملين كاع اللي كيشوف هذا الفيديو. Face masks should be removed before putting on the oxygen mask. ابقوا في أماكنكم وقوموا بسحب قطاع الأكسجين نحوكم. Once removed, remain seated and pull the oxygen mask towards you. ضعوا القطاع على الأنف والفم ثم تنفسوا بطريقة طبيعية. Place the mask over your nose and mouth and breathe normally. يجب ضبط القناع الخاص بكم أولا قبل مساعدة الآخرين. You must fit your own mask before helping others. توجد سترة النجاة تحت مقاعدكم أو تحت أسنان الذراع. Your life jacket is stowed underneath your seat or under the armrest. تنفخ السترة فقط عند مغادرة الطائرة بسحب الشريط الأحمر بقوة إلى الأسفل. It has to be inflated outside. البنات كيف قلت لكم خديت واحد استوديو في اسطنبول، هو هذا. هانتوما هذا الدروج ديالو والداخل ديالو غنصورو معاكم. هانتوما هو هذا، هذه في اسطنبول في تقسيم. استوديوهات هو اوطيل ولكن فيه استوديوهات. كتدخلي كتلقاي هو تيقول لك غير بيت، ولكن لا ماشي بيت، فيه بيت، فيه كوزينه، فيه حمام، فيه مريح، فيه فوطويات، تلفازه وكل شيء. كاين الصابون، كاين شامبوان، كاين الفوطات، زعما كلشي سبحان الله العظيم كاين كلشي، بلاكار، ثلاجه، كلشي حاطين لك داكشي équipé، يعني مفرش ناضي. جي ونعسي وحطي حويجاتك وصافي، وتاخدي الساروت ديالك وخرجي في حالتك فوق ما دخلتي فوق ما خرجتي. غير ال défaut الوحيد انا في الطابق الرابع، وانا خويتكم راني ما كنقدش على الدروج، ما تنقدش على الدروج، كنهرب من الدروج، وفين ما مشيت تابعيني الدروج سبحان الله العظيم. يلا دابا تنخرج انا غادا دابا ان شاء الله نقضي شي غرض، ويلا معايا يلا معايا، ما نقولش لكم حتى تشوفوا بعويناتكم. ايوا اخيرا انا وصلت دابا للساحه ديال هذا، الساحة ديال التقسيم. هنا فين نزلنا الكار، هنا فين كينزل الكار، ها هو هنا فين كينزلها، حنا نزلنا هنا. ان شاء الله دابا انا غادي نمشي للبلاصه السكنة ونكمل معكم الفيديو. دابا راني نزلت وجيت من المطار، وهنايا فين نزلت هذه دابا الساحة ديال تقسيم. شحال طلعت، شوف شي كتبه الحمراء لي في داك لوطيل، من تما وانا طالعه عباد الله عييت. هي الخريجه ديال الدار هي هذه، ها هي كيف قلت لكم. ها نتوما كل بويبه بوحدها، كل بويبه بوحدها والشريجمات. ضروري كتلقاي ديك ديال ال ménage قدام الباب، ضروري زعما النظافة هما صراحة. وحنا المغاربة معروف علينا النظافة بكل صراحة. اللي هربت منها لقيتها هنا، هي ملي كتخرجي مع الباب ديال الفندق ديال لوطيل شنو كتلقاي؟ وكتلقاي السوق الحبايب ديالي، والسوق في الباب ديال لوطيل، السوق وكلشي كيبيع الحوت، الحوايج، الخضرة، مطيشه، البصله، اي حاجة طاحت لك على بالك، ديكورات، اي حاجة طيح لك على بالك كتلقايها في هذا السوق. البنات هو كلشي كيكون زوين في تركيا، ولكن عرفتي شنو هو اللي اصعب شيء؟ هما الطلعات هادو. اللي عنده شي ركابي وجدهم، اللي عنده هما الزناقي كيهبلوا كيسطاو واعرين. لكن المشكلة هي ديال طلعات اخواتاتي، واك عباد الله اللي طلعات وما طلعوا تتموتوا. بالنسبة لي انا مالي صحيح ما نعرف. البنات بغيت نشد معايا الاذان ملي بدا كيأذن، بغيت نشدو معايا، ولكن هذا ولكن جيت مأخره، هذاك الشيء علاش. المهم ان شاء الله مرة اخرى غادي نشدو باذن الله خواتاتي. هذا هو المسجد ديال ايا صوفيا، انا غادي نمشي حداه ونصور، ولكن دابا تبعوا لي هذا الفيديو حتى الاخر باش نوريكم الساحة ديال التقسيم وكذلك المسجد والنواحي ديالو، حيت هاد البلاصة رائعة وهي اللي كيجيو لها السياح بزاف بزاف. ملي كيجيو لاسطنبول ضروري ما يجيو لهذا المكان هذا. البنات هذا راه تقسيم بالليل، هذا تقسيم بالليل، ها انتم مع الغروب. باش نحيد من هنا حيت واحد مول الطاكسي باغي يخرج فيا، مول الطاكسي باغي يخرج فيا. هذا هما تيقولوا ليه الدرموش، هاد الطاكسي بحال هكا تيقولوا ليه هما الدرموش. هاد الدرموش هذا كيمشي من الساحة ديال تقسيم الاقصراي، وكيجيب من اقصراي لتقسيم. وها هو المسجد اللي قلت لكم شفتوا. الوجبة الثانية البنات هي هذه.